بسم الله الرحمن الرحيم. أيها المؤمنون عباد الله، لقد أظلكم شهر الصيام والقيام، شهر تلاوة القرآن وإطعام الطعام، شهر مواساة الفقراء والمساكين والأرامل والأيتام، فشمروا لطاعة الله عن سواعدكم بجد واجتهاد، بالجوع والعطش تأخذون عن الفقراء والبؤساء خير دروس، وبالإمساك عن الطعام والشراب وفضول الكلام تتهذب النفوس. وفائدة الصيام المطابق لأمر الشارع أمر ظاهر محسوس، فيه تطهر الأرواح من درن الذنوب وبه تصح الأجساد. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود بالخير والإنفاق في سبيل الله من الريح، وكان أجود ما يكون في رمضان شهر المتجر الربيح. اللهم وفقنا لصيام شهر رمضان، اللهم تقبل منا صيامنا وركوعنا وسجودنا، وتوفنا وأنت راض عنا، وارزقنا العمل الصالح في الدنيا والآخرة يا رب العالمين. وأشكركم لحسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.